السلام عليكم ومرحبا بكم في شهيوات ام احمد. نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم غنوجد معكم الكسكسو. هاد الكسكسو انا ضفت اللحم، ضفت ليه الخرقوم، ضفت البزار، ضفت القزبر يابس، ضفت سكينجبير، ضفت الملحة، ضفت شوية ديال الزيت، تقريبا نص كاس ديال الزيت العود، وضفت نص كاس ديال الزيت العادي. كنخلي هذاك اللحم تيتشحر. بعد ما تشحر اللحم ضفت ليه مطيشه محكوكه، وضفت ليه بصله مقطعه طريفات صغار. كنضيف واحد القبيطه صغيرة ديال القزبر، وضفت واحد جوج زليف ديال الماء. كناخد شوية ديال البلول من الكوكوط وكنضيفو على القرعة حمراء طيبتها بوحدها في الكوكوط، وكنضيف اللفت وكنضيف خيزو. كنعاود نسد الكوكوطات. بعد ما طاب اللفت وخيزو ضفت ليه القرعة خضراء. هنايا عندي سميده رقيقه، ضفت ليها غير شوية ديال، ضفت لها شوية ديال الزيت، تقريبا واحد 4 المعالق ديال الزيت، وضفت واحد رشيشه ديال الماء، وغنعملو في الكسكاس يفور. هذه السميده بوحدها، ماشي الكسكسو اللي مكسكس، هذه السميده غليظة. كنخليها حتى تشرب داك الماء. كناخذ الكسكاس وكنعمل التفويره الاولى. بعد ما طافت القرعة هنا زولت الكسكاس من البرمة، عندي هنايا كاس تاع الماء كبير، كنضيفو على داك الكسكسو بعد ما فار. وكنعاود نوضعو في الكسكاس، ندير ليه التفويره الثانية. بعد ما فار التفويره الثانية زولته من الكسكاس ووضعته في الطبق التقديم وزينته بالخضره، قرعه خضراء. كنوضع البصله ما صورتهاش حيت فايته مقدمه البصله. وهذا هو الطبق ديالنا ديال اليوم، وبالصحة والراحة.